التصريح مالتك بخصوص رونالدو. okay، هو التصريح بس خلنا. ايه، كان مهيئه، انت جاي بحساباتك لو هو اجى؟ لا والله مو مهيئه، احنا قبل لا نطب، تدري ماكو هناك تصوير، يعني ماكو كاميرات تصور بالمؤتمر، بس تليفونات. صح. قبل لا نطب اكو سعوديين اعلاميين يضحكون وياي ويشاقون وياي، قالوا اليوم راح يلعب واول لعبه وياكم. قلت له مع الاسف احنا ان الفقر نلعب ويا كريستيانو. يعني هو سوى بالمؤتمر سالني السؤال، بس شنو عافية، بس شنو ما طالع الصوت ماله. انا لا شايف الفيديو عدته ثاني مرة من قلت كريستيانو ثاني افضل لاعب بالعالم، هو سالني وبقيت اضحك وياه، يعني هو كان يعني طبيعي وشقه ويعني وضحك وهاي، يعني اكو واحد يقول على كريستيانو خوش لاعب، صح لو لا؟ بس هو وجهه نظري ميسي الاول، يعني ما بيه شيء، يعني انا ما غلط على كريستيانو لا سالفة. بعد يعني بالمباراة صارت ويا كريستيانو مثلا او قد مباراة بالممارسة؟ احمد سعيد اوجه له تحية، سال الادارة مالته ابو عبد الله السايق مال كريستيانو، قال السايق مال كريستيانو كان ويانا همين، قال يعني على مود الموضوع ما قال له يجي ابوه عرضوه كذب عمي عرضوه وينك عمي العالم وين وصلت؟ بس احنا العراقيين يعني ايش كم واحد يحبون يسقطون، يحبون يسوون هاي الشغلات عادي، يعني وسيلة للسخريه مع احتراماتي. لا بالعكس، اقول لك اني باخن عاجيك، اني اول شيء ما سبيت كريستيانو، كريستيانو يعني مو انا قيمة، وميسي وكريستيانو بس تسدون نص العالم.